السلام عليكم. الحسين متحد، نائب رئيس المعهد المغربي بهولندا ورئيس مسجد النور بمدينة لاهاي، وفي نفس الوقت كتشتغل كأستاذ للعلوم الاقتصادية والرياضيات بمدينة لاهاي بمدرسة ثانوية. في السؤال اللي طرحتوه فيما يخص الجالية المغربية، فكنشوفوا بأن الجالية المغربية نقدروا نقسموها إلى 3 أقسام على حسب الأجيال. عندنا الجيل الأول اللي تعب وخدم وكافح الخمسينات والستينات والسبعينات، اللي ساهموا في بناء الاقتصاد الهولندي بصفة مباشرة. ومن بعد نعرف الجيل الثاني اللي التحقوا بالآباء ديالهم والأمهات ديالهم في السبعينات والثمانينات. فكنشوفوا تما واحد الجيل اللي هو كان في البداية كان عنده مشاكل ديال الاندماج، ولكن رغم ذلك فنلقاو بان واحد المجموعه كبيره اللي نجحت ووصلت واحد المراحل. المثال عمده مدينه روتردام اللي هو كيعتبر من الجيل الثاني، اللي هو دخل مولا 9 سنين. هذا من بين الامثله ديال الجيل الثاني. فيما يخص الجيل الثالث اللي كنلاحظوا فيه انه واحد الجيل اللي وصل واحد المرحله ديال النضج، وكنلقاو فيه طلبه اللي وصلوا واحد المستوى عالي على مستوى الجامعات والمدارس العليا. إضافة إلى هذا كنلقاو بأنه أطر في ميدان العدل وفي ميدان التعليم العالي، إضافة إلى ميادين السير. هذا الجيل كنلاحظوا فيه بأن النسبة ديال الفتيات اللي كتحقق امتيازات في الدراسة هي عالية مقارنة مع الفتيان، وهذا كيثير الانتباه، خاصة وأنه هناك إشارات ولا كاين واحد الحديث فيما يخص الضغط على المرأة في المجتمع المغربي بهولندا. كنلاحظوا بأنه بالعكس أن الفتيات كينجحوا بواحد النسبة عالية فيما يخص التعليم العالي. إلى جابتك المناسبة ودخلت المدارس العليا في هولندا كتلقى النسبة ديال الفتيات المغربيات أكثر من الفتيان. المشاكل اللي كتخبط فيها الجالية من بينها هي مشاكل ديال التعريف بالهويه والتعريف منين هما هاد الناس، منين جاوا، خاصه فيما يخص الشباب. عندنا المدارس اللي كانت في القديم كتقوم بهذا الجانب فيما يخص تعليم اللغه العربيه والثقافه الاصليه، هذا تم التقشف فيه. وهذا الوقت هذا كتقوم المساجد بهذا الدور هذا في تعليم اللغه العربيه وتعليم وتحفيظ القران الكريم. وهذا من المسائل اللي خص يدعموا فيها هذه المساجد وهذه المؤسسات اللي كيقوموا بهذا الدور هذا. احنا كننتظروا مساعده من عند الدوله المغربيه فيما يخص اطر وما يخص برامج، حتى لا ينزلقوا هذا الشباب الى تيارات اخرى. ما نعرف هناك تيارات اللي كتحاول تجلب الشباب المغربي خاصه، ونحن نلاحظ ان الازمه في الشرق الاوسط كيف انه كثير من المغاربه اللي تغرب بهم ومشاو لسوريا والعراق. لهذا خصنا في هذا الجانب الحقل الديني خص يكون واحد الوجود ديال الحكومه المغربيه في تأطير ومساعده هذه المؤسسات. فيما يخص سؤالكم، المشكل اللي كاين ولا اللي وقع ما بين هولندا والمغرب فيما يخص الاتفاقيه ديال الشؤون الاجتماعيه اللي تم اتفاق عليها في الستينات. هذه الاتفاقيه بغات الحكومه الهولنديه باش تعيد فيها النظر على اساس ان التعويضات يخفضوهم 40%، على اساس ان التعويضات للاطفال يتم الحذف ديالهم في واحد المده، داكشي تدريجيا، اضافه الى التامين. كان هناك تشاور وتفاوض فيما يخص الحكومات، واللي اتضح انه الغرفه الاولى والغرفه الثانيه صادقوا على ان الحكومه الهولنديه بحقها باش توقف هذا الاتفاق بواحد الطريقه احاديه. وهذا تعسف على المكتسبات ديال الجاليه اللي حققتها في الماضي، تعسف من طرف الحكومه الهولنديه. لهذا فيما يخص الموقف ديال المغرب، حنا كنشوفوا المغرب راه شد في الموقف ديالو على اساس انه المصالح ديال الجاليه المغربيه خصها ما تمس، وخاص انه جميع البنود ديال هذا الاتفاق تطرح على الطاوله، ولكن بدون المس في المصالح العليا ديال المملكه المغربيه.
فيما يخص تأثير الوضع في الشرق الأوسط خاصة في سوريا والعراق على الجالية المغربية في هولندا، كنلاحظوا بأن مجموعة ديال الشباب اللي تغر بهم ومشاو على أساس أنهم غادي يجاهدوا في ذوك الدول، في حين أنه كنلاحظوا كثير من الشباب اللي مشاو بواحد الطريقة غير غامضة، خاصة أنه تغر بهم وما وضحوا لهمش مزيان وما كانوش على علم ماذا يقع هناك. الدليل على أنه الكثير من فيما يخص تأثير الوضع في الشرق الأوسط خاصة في سوريا والعراق على الجالية المغربية في هولندا، كنلاحظوا بأن مجموعة ديال الشباب اللي تغر بهم ومشاو على أساس أنهم غادي يجاهدوا في ذوك الدول، في حين أنه كنلاحظوا كثير من الشباب اللي مشاو بواحد الطريقة غير غامضة، خاصة أنه تغر بهم وما وضحوا لهمش مزيان وما كانوش على علم ماذا يقع هناك. الدليل على أنه الكثير منهم قدر رجعوا إلى هولندا ويتم التأطير ديالهم وإدماجهم في المجتمع الهولندي. هذه من جهة. من جهة ثانية كنلاحظوا بأنه حتى المجتمع الهولندي الأصل تأثر بزاف بهذا الموضوع، خاصة المجموعات العنصرية اللي كتكن واحد الكراهية للدين الإسلام الحنيف. وهذا الشيء مؤخرا يوم الخميس الماضي كرئيس ديال المسجد في مدينة لاهاي توصلنا بواحد الرسالة من طرف واحد الحزب عنصري ولا مجموعة عنصرية ما عرفناش شكون هي مجهولة، اللي كتهدد فيها المساجد وكتقول لهم بلي رحنا جايين وغادي نزحفوا عليكم. يعني واحد التهديد مرعب جدا، انه على انه كثير من المساجد والمصلين هما في حالة رعب. ولكن لحسن الحظ التجاوب ديال السلطات الهولندية كان بواحد الطريقة إيجابية، على أساس أنه كان تجنيد شرطة الحي وتجنيد الكثير من المفتشين اللي في هيئة مدنية. ما وقع بباريس فيما يخص الهجمات الضربات الإرهابية، كنلاحظوا ولا كنسجلوا أنه يتم الإقبال أكثر وأكثر على المساجد، والهولنديين كيبغوا يتعرفوا على هذا الإسلام هذا. احنا درنا أبواب مفتوحة في هذا الميدان هذا خاصة بالهولنديين، وكنلاحظوا أنه كثير من المدارس الابتدائية كيتصلوا بنا كيبغوا يقوموا بزيارة خاصة للمسجد باش يتعرفوا على هذا المسجد. حتى حنا فتحنا المجال، وكنلاحظوا بأن مجموعة ديال الموظفين داخل مراكز الشرطة هما بغاو يتعرفوا على هذا الدين الحنيف اللي هو دين سلم وسلام. هذه من جهة. من جهة ثانية كان نقوم احنا بأنشطة ثقافية وتنويرية في هذا الإطار هذا. كنا استدعينا العلامة الدكتور مصطفى بن حمزة السنة الماضية، اللي قمنا بواحد اللقاء اللي حضروا فيه جميع الديانات اليهودية والمسيحية والسفير الفرنسي بهولندا، إضافة إلى مجموعة من العمال ديال المدن الهولندية، واللي لقى فيها السيد مصطفى بن حمزة واحد تدخل اللي كان له واحد الصدى كبير على المستوى وسائل الإعلام الهولندية وحتى على المسؤولين الهولنديين آنذاك بطريقة مباشرة. في هذا الإطار هذا كنسجلوا المبادرة ديال جهة الشرق التي قامت بواحد اللقاء حتى يتم خلق واحد دار المهاجر هنا في المنطقة الشرقية، علاوة على ما يوجد في مدينة الناظور. نحن في العهد المغربي بهولندا مستعدين باش نساهموا في هذا الاتجاه هذا، ونشوفوا شنو هما الإمكانيات اللي موجودين وشنو هي المساهمة ديالنا في هذا الإطار هذا. هذا بجهة. من جهة ثانية كنلاحظوا بأن أغلبية المغاربة المقيمين بالخارج خاصة بهولندا كينحدروا من هذه المنطقة، منطقة الشرق. وحنا كنعرفوا بأن في إطار الجهوية الموسعة الجديدة اللي بغاها صاحب الجلالة، كنظنوا بأنه ضروري إشراك وإسهام الجالية المغربية في هذه التنمية الجهوية، والقدرات والإمكانيات موجودة إن شاء الله. لهذا احنا مستعدين لا مع الجهة الشرقية ولا مع
المجالس المحليه في المدن باش نتعاونوا معهم في هذا الاتجاه. الرساله اللي كنوجهها للجاليه المغربيه المقيمه بالخارج وهو الاهتمام بالتعليم خاصه للاباء، لان التعليم هو الاساس. الا ما كانش التعليم يعني ما كانش واحد الاساس، واحد القاعده اللي كيبني عليها بنادم. ان بالتعليم كتفتح مجال في ميدان الشغل، ومجال في ميدان الشغل كيفتح لك مجال باش تاثر في المجتمع اللي انت مقيم به، وبهذه الطريقه هذه تقدر تساهم حتى في تنميه الجهه ديالك اللي كتنحدر منها.